الايفون الجديد يا جدعان للبيع اللي عايزه 256 او 265 اهو. اللون الاورانج، اللون ده زي ده كده بالظبط، زي ده، زي اللون ده كده. اخواتي وحبايبي اللي عايزه طبعا هتكلموا احمد اخويا، طبعا انتوا عارفينه، اخواتنا في العجمي عارفين احمد، كلموه. مفيش شكوك، مفيش، احنا متربيين مع بعض اخوات واصحاب وحبايب، وخد جزء واديني جزء. مفيش عيب ادهم اعمل معانا واجب، مفيش الكلام ده خالص. عد قلبي ولا تعد مالي او طعامي، عشان ايه نقفل القصه دي خالص. ونقفل قصه ايه احنا اخوات ومتربيين مع بعض، احنا اخوات ومتربيين مع بعض واصحاب وحبايب حاجه. وتقول لي خد جزء اديني جزء، طب اعمل معايا واجب، طب بتاع الكلام ده انا مش بياع، يعني انا مش ببيعه. فاللي عايزه كلم احمد اخويا من الاخر.